السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Examen de fin de formation logistique 2017 فاريون واحد. ديجا بعدا خدمت معاكم بارتي 1، دابا نخدمو بارتي 2. Pour la fabrication du sirop, la société Agruma a importé de l'Espagne des bouteilles de nectar de fruits qui seront transportées par camion chez la société internationale Saint-José-Lopez vers la ville d'Ocanetra selon les conditions suivantes. 10,000 كيس à 24 euro la caisse. Dimension de l'emballage d'une caisse 0,5 x 0,4 x 0,3 متر. Poids de la caisse vide 3 kg. Poids net d'une caisse 14 kg. Coût de l'emballage vide 0,5 euro la caisse. Les douanes export 150 euro. Les douanes import 949,400. دونك TVA 649,000 درهم. هنا كيعني بلي راه التيفيا داخلة فهاد لا دوان ديجا هما حسبوها. لي شارجمون شي لا سوسيتي انترناسيونال 400 اورو. لي شارجمون شي اغروما 5000 درهم. ترونسبور دو ليزين فيغ لا سوسيتي انترناسيونال 2 اورو لو طون. ترونسبور فيغ ليزين داغروما 7000 درهم اور تاكس TVA 14%. Chargement à l'usine 300 euro. Chargement à bord des camions de San José Lopez 540 euro. Tarification internationale routier. Donc maintenant moins de 20 tonnes 50 euro par tonne. Donc هذه tarification internationale ديال الروتي. Assurance 0,8% du CIP plus 10%. Pour l'auto prendre tous les chiffres après la virgule. يعني نهزو كاع دوك الرقم اللي لقاو مورا الفاصلة. باريتي عندنا 1 اورو كيساوي 11,5 درهم. Donc les questions عندنا définir expliquer l'obligation le crédit d'enlèvement. عندنا citer explique la différence obligation du chargeur et du transporteur dans cette expédition. Calculer la valeur des frais de cette importation. Calculer la valeur des incoterms suivants FCA, CIP, DDP en maths. Déduire le coût de revient cette importation. D'abord نبداو نخدمو. دونك هاد الكيسيون 2 خليتهم لكم حتى التالي. دونك هاهما هادو. دونك اللي كيهمنا حنا دابا في لوجيستيك هو البراتيك ديالو. Donc on va question 3, calculer la valeur des frais de cette importation. Donc la valeur des frais de cette importation أول حاجة كنحسبو البوا تاكسابل باسكو عندنا هنايا تاريفيكاسيون انترناسيونال عطاونا هنا بالطون. دونك خصنا نحسبو البوا تاكسابل. دونك البوا غيال كيساوي لنا البوا نيت بليس البوا دومبالاج مضروب في الكونتيتي ديال لومبالاج. عندنا البوا غيال دونك عندنا 14 كيلو اللي هي هادي البوا نيت. وزدنا لها البوا ديال لومبالاج فيد اللي هي 3 كيلو وضربناه في الكونتيتي ديالها اللي هي 10,000. من بعد في الفوليم شدينا هاد لي ديمونسيون وضربناهم في نومبغ د كيس. دونك 14 زائد 3 كتعطينا 17 مضروبة في 10,000 كتعطينا 170,000 كيلو كتعطينا 170 طن. دونك هاد 170,000 كيلو قسمناه على 1000 باش تعطينا بالطن. البوا تيوري ولا الفوليم كنشدو لي ديمونسيون حيت عطاونا هنا بالمتر 0,5 مضروبة في 0,4 مضروبة في 0,3 مضروبة في 10,000 كتعطينا 600 متر كيب. وحنا عندنا في التاريفيكاسيون الغوتي. دونك في الغوتي 1 طن كتساوي 3 متر كيب. يعني ملي كنلقاو المتر كيب كنقسموه على 3 باش يعطينا الطن. دونك كتعطينا 200 طن. دونك البوا تاكسابل هو البوا الكبير. دونك هي 200 طن. دونك عاد كنجيو نحسبو الفخي. اون كالكول الفخي غوتي. دونك الفخي كتساوي دونك ملي لقينا في البوا تاكسابل 200 طن كنجيو للتاريفيكاسيون كنشوفو فين كاينه 200 طن.
دونك كاينة هنايا بين 180 و 220. دونك كنحسبوها ب40 اورو للطون. دونك الفخي كنديرو 200 مضروبة في 40 كتعطينا 8000 اورو. ومن بعد كنديرو اون فيغيفي لا ار بي بي ريغل بيون بو. دونك كنشدو ديك لا سويفون عندنا هنا هي 220. دونك 220 كنضربوها في 38 باش نشوفو واش داك الفوندو غادي يدي ديك 200 طون بثمن كتر ولا يدي 220 طون بثمن قل. دونك داكشي باش كنديرو ار بي بي. دونك 220 مضروبة في 38 عطاتنا 8360. اون نابليك با لا ار بي بي دونك حيت عندنا 8360 كبر من 8000. دونك لو فخي دو سيت امبورطاسيون هو 8000 اورو. ندوزو لا كيسيون 4. calculer la valeur des incoterms suivants FCA CDDP en maths. دونك كنبداو اكسور. عندنا في المعطيات عندنا 10000 كيس ب24 اورو لاكيس، وعندنا الكو ديال لومبالاج خاوي هو 0.5 اورو لاكيس. دونك هذا هو البخي ديال لومبالاج وهذا هو البخي ديال المارشانديز. دونك درنا 10000 مضروبة في 24 و 10000 مضروبة في 0.5 هي 240000 زائد 5000 كتعطينا 245000 اورو. دونك هنا قالولنا اون مات، دونك غادي نشدو غادي نضربو في 11.5. 245000 مضروبة في 11.5 حيت 1 اورو كتساوي 11.5 درهم، كتساوي لنا 2,817,500. من بعد نجيو ل FCA. FCA عندنا في المعطيات شارجمون ا لوزين. دونك باش عرفناها دونك هي شارجمون ا لوزين. دونك هنايا ردوا البال باش تعرفوا تفرقوا بين هاد لي زوبيراسيون ولا هاد لي زانفورماسيون بالعملة. دونك الا لاحظتوا هنايا بخي مارشانديز كيبدا بالاورو، يعني غادي نبقاو نمشيو بالاورو كما كتشوفوا الكود دومبالاج عطاونا بالاورو، لي دوان اكسبورت بالاورو. دونك هادشي كيدخل الفوق من اكسورك حتى السيف ولا حتى للسيب. هنا دي دوان امبورت عطاونا بالدرهم. هنا دي شارجمون شي لا سوسيتي انترناسيونال 400 اورو، يعني غادي تدخل هادي في الفاس. دي شارجمون شي اغريما دونك هادي غادي تدخل من مورا دي دي بي حيت راه بالدرهم. هنايا دي شارجمون بحال قلنا دي شارجمون ا لوزين. هنا ترونسبور دو لوزين فيغ لا سوسيتي انترناسيونال. دونك هنا هذا كيتسمى بخي اشيمينمون، قالك 2 اورو لاط. دونك غادي تدخل في الاف سي ا ترونسبور فيغ لوزين داغروما. دونك هذا بالدرهم غادي يتسمى البوست اشومينمون. شارجمون ا لوزين غادي تدخل في الاف سي ا شارجمون ابور دي كاميون. دونك هادي غادي تدخل في سي بي تي كما كتشوفوا هنا راه عطاونا بالاورو. هنا غادي تدخل في سي بي تي دايره بحال ديك الفوب اللي كتكون في الماغيتين. ها هي شارجمون ابور شارجينا بدوك لي كاميون اللي غادي يمشيو انترناسيونال. دونك هنا التاريفيكاسيون فخي ديال الغوتي. عندنا هنا الاسيورونس. دونك هادو هما المعطيات اللي عندنا. دونك الاف سي ا هي شارجمون ا لوزين، عندنا البخي اشيمينمون وعندنا دي دوان اكسبورت. لو لاحظتوا واحد الحاجه عطاونا البخي اشيمينمون عطاونا 2 اورو للطون. ها هي دونك اغلبيه كيمشيو يضربوا داك البوا تاكسابل ديال هاد 200 هادي. لا راه ما كنضربوش في هادي، راه كنضربو في البوا غيال.
اللي هي 170 طن. دونك 170 مضروبة في 2 كتعطينا 340. دونك الاف سي اش كتساوي 245,000 زائد 300 زائد 340 زائد 150 كتعطينا 245,790. هما حيت قالوا لنا كذلك الدرهم، دونك غادي نضربو 11.5 تعطينا 2,826,125. دابا ندوزو للسي بي تي. سي بي تي كيدخل فيه دي شارجمون و شارجمون ابورد او فخي غوتي. دونك عندنا هنا 400 540 8000. دونك سي بي تي كيساوي الاف سي ا زائد هاد 400 زائد 540 زائد 8000 عطاتنا 254,730. دونك حتى هي غادي نحولوها للدرهم. 254,730 مضروبة في 11.5 تساوي 2,929,365. دابا نجيو للسيب. عطاونا في الاسيورونس 0.8 ديال السيب ماجوري 10%. دونك كنخدمو فورميل ديالها. السيب كتساوي سي بي تي مقسوم على 1 ناقص 1 بليس الماجوراسيون مضروب في لوطو ديال لاسيورونس. دونك 254,730 مقسوم على 1 ناقص 1 بليس 10% اللي هي هاد الماجوراسيون مضروب 0.8%. دونك عطاتنا 254,730 مقسوم على 0.9912. وردوا البال هاد 9912 راه كنهزو كاع دوك الرقم اللي خرجوا لنا هنايا. دونك ملي كنحسبوا هادي كامله بوحدها كاع دوك الرقم اللي خرجوا لنا كنحطوهم. دونك السيب كتساوي 256,991.52. دونك ها هي. دونك حولناها كذلك للدرهم. من مورا السيب كاينه الدات. دونك الدات ما عندنا حتى شي اليمون داخله فيها. دونك كتبقى هي السيب هي 2,955,402.48 درهم. دونك مورا الدات كاينه الضب. الضب كتساوي بوست اشو مينيموم بليس دات بليس تي في سور ترونسبور اشو مينيموم بليس فخي ترانزيتير. دونك ما عندناش حنا الفخي ترانزيتير. دونك تي في راه كنحسبوها على البوست اشو مينيموم 7000 مضروبة في 14%. دونك ها هي راه عطاوها لنا 7000 مضروبة في 14%. تي في 14%. دونك حتى هي كنحطوها هي 980. دونك من بعد الضاب اش كتساوي لنا الدات بليس بوستاشي مينيموم بليس تي في سيغ بوستاشي مينيموم عطاتنا 2,963,382.48. من بعد ندوزو دي دي بي. دي دي بي كتساوي الضاب بليس دي دوان امبورت. دونك دي دوان امبورت راه عطاوها لنا محسوبة هي 949,400. دونك دي دي بي كتساوي الضاب بليس دي دوان امبورت عطاتنا 3,912,782.48 درهم. دونك هذا هو دي دي بي. دابا ندوزو كيسيون 5. ديدوي لو كو دو غوفيان سيت امبورطاسيون. كما كنعرفو حنا لو كو دو غوفيان دو سيت امبورطاسيون كيساوي لنا دي دي بي بليس دي شارجمون ا ليزين ناقص لي تي في سيغ دوان اي بوست اشومينمون الى كانوا عندنا. دونك لو كو دو غوفيان هو دي دي بي اللي لقيناه هنا زائد دي شارجمون ا ليزين 5000. دونك هادي هي دي شارجمون ا ليزين. هاهي دي شارجمون شي اغريما. دونك هاد اغريما هي اللي غادي توصلها السلعة. دونك فاش خوينا عندها السلعة هادي كتسمى دي شارجمون ا ليزين ناقص 649,000. منين جاتنا 649,000؟ دونك راه هي اللي كتبوا لينا هنايا. ها هي
ديوان امبورت 949,400 درهم، دون تيفيا 649,000 درهم. دونك هاديك التيفيا راه ديال لا دوان، ناقص 980 ديال التيفيا ديال بوست اشيمينو. دونك عطاتنا 3,267,802.48 درهم. دونك هذا هو الكو دو غوفيان. Donc, donc les questions 1 et 2. Définir, expliquer le crédit d'enlèvement. Maintenant, le crédit d'enlèvement est une exception à la règle. Toutes marchandises provenant de l'extérieur doivent, avant d'être mises à la consommation au Maroc, acquitter les droits de douane auxquels elles sont soumises. Donc, la définition d'Yala. On explique, c'est une facilité qui permet à l'importateur d'enlever les marchandises déclarées à l'importation et ce avant l'acquittement des droits et taxes correspondants. La douane lui donne ainsi la possibilité de différer dans le temps le paiement des droits, taxes et autres sommes dues afférentes. Donc حنا راه ماشي بالضرورة تكتبوا لهم هادشي كامل، على الأقل بعدا تكتبوا لهم واحد جوج ديال اكسبليك بركة. Donc deuxième question 2. C'était expliquer les différentes obligations du chargeur et du transporteur dans cette expédition. Obligation du chargeur et obligation du transporteur. Donc maintenant, on a fourni un emballage suffisant pour protéger la marchandise dans des conditions normales de transport. Réaliser le marquage des colis, mettre à disposition la marchandise au lieu, date et heure prévue. Prévoir le dédouanement. Acquitter le prix de transport. Donc حتى انا راه ماشي بالضرورة تكتبوهم كاملين، على الأقل تكتبو جوج هنا وجوج هنا. Émettre le document de transport, prendre en charge la marchandise, charger et arrimer la marchandise, assurer le transport en bon état de la marchandise jusqu'à destination, prévenir le destinataire de l'arrivée, décharger et livrer la marchandise. Vérifier les mentions suivantes portées sur le document de transport, nombre et numéro de colis marqué état apparent. Donc هذا هو الكوريجي ديال fin de formation لوجيستيك 2017 فاريون 1 بارتي 2. حتى نعاودو نشوفو الفيديو ديال فاريون 2 ان شاء الله.